بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. هذه الآيات الثلاث من سورة الأنعام وصى الله تبارك وتعالى فيها عباده ب10 وصايا، فهي الوصايا العشر، وهذه الوصايا العشر هي من الوصايا المحكمات التي أنزلها الله تبارك وتعالى في كل كتاب ولم ينسخ منها شيء، فليس فيها أمر منسوخ ولا نهي منسوخ، بل هي كل هذه الأمور من الأمور المحكمة. وقد عقب الله تبارك، الآية الأولى تضمنت 5 وصايا وختمها الله قال ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون، والآية الثانية اشتملت على 4 وصايا وقال فيها جل وعلا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون، والآية الثالثة كان فيها وصية واحدة جامعة وقال جل وعلا في بعدها ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. هذه الوصايا العشر يعني هي الدين القويم الذي يعني أرشد الله تبارك وتعالى إليها عباده ووصاهم به. والوصية، إذا قيل وصية، الوصية أكبر من الأمر، وذلك أن الأمر أمر أو نهي، لما أن تكون وصية إنما هي من دائما الوصية تصدر من الذي المحب لأن تسير في هذا الطريق، تأتي من الحريص على ما ينفعك، ولذلك قال وصية أب لأولاده كما جاء ووصى بها يعقوب بنيه يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وهذه الوصية تكون دائما يعني غالبا يعني عندما يخلص الإنسان النصح لمن يريد أن ينصحه، أب لأولاده وأم لبناتها مثلا، قائد لقواته، مودع يريد أن يودع الحياة فيأتي بخلاصة ما عنده، وهذا كمن يعني يعلم أنه دنا أجله فيقوم يوصي أولاده ويوصي من بعده افعلوا كذا ولا تفعلوا كذا من حرصه عليهم. الله الرب الإله سبحانه وتعالى هو يرضى لعباده ويحب لعباده الإيمان سبحانه وتعالى، وهو الغني عنهم، هو الغني عن العباد سبحانه وتعالى، لا يستكثر بالطائعين ولا يستقل سبحانه وتعالى ولا يضره كثرة العصاة، لكنه الله تبارك وتعالى يحب يعني الخير لعباده ويرضاه لهم سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر
وإن تشكروا يرضاه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. وهنا هذه آيات يوصي الله في الأمور العظيمة جدا، يوصي الله تبارك وتعالى عباده من باب أن الله تبارك وتعالى يحب لهم الخير ويكره لهم سبحانه وتعالى أن يسيروا في غير طاعته ومرضاته فيقع لهم ما حتمه الله تبارك وتعالى من العقوبة الشديدة. فهذه وصايا. قال جل وعلا: قل تعالوا، قل لهم، وهذا صدرها الله تبارك وتعالى بأمره إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه، ليكون في هذا كذلك كمان تشريف للخطاب وتكليف للنبي ليقوم بهذا الأمر صلوات الله وسلامه عليه. قل تعالوا، نادهم هلموا، وتعالوا من الدعوة إلى السمو والرفعة، تعالوا من العلو، تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. يعني ليس هذا الذي حرم ربكم خالقكم وبارئكم سبحانه وتعالى، ليس ما شرعتموه لأنفسكم من تحريم ما أحل الله تبارك وتعالى وتحليل ما حرم والسير في هذا التشريع بأهوائكم. تعالوا إلى الطريق الصحيح. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، الشرك أعظم الذنوب، وبالوالدين إحسانا، يعني إياكم وعقوق الوالدين، بل أحسنوا بالوالدين إحسانا، ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، موؤودة، نحن نرزقكم وإياهم. تعقيب هنا جاءت هذه الجملة يعني معقبة على قتل الذرية وبيان أن الرزق بيد الله تبارك وتعالى، وهذا هو السبب الرئيس في قتل الذرية في كل الجاهليات، الجاهلية القديمة والجاهلية الحديثة. فإن أعظم ما يقتل به الأولاد إنما هو خوف الفقر، ولذلك جاء في الحديث، حديث النبي صلوات الله وسلامه عليه لما سأله عبد الله بن مسعود: يا رسول الله أي الذنب أكبر؟ قال: أن تجعل الله ندا وهو خلقك، فإذا كان الله هو الذي خلقك فإذا جعلت له ند هذا أكبر ذنب. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. انظر التعبير البلاغي للرسول صلى الله عليه وسلم: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك، فأنت تقتله من الفقر علشان لا يأكل معك. وهذا صورة تبشيع لهذا الأمر، لأن الإنسان يقوم بقتل ابنه لأنه يخاف أن الابن هذا يشاركه يعني في الطعام. قلت: ثم أي؟ هذا تتمة كلام عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى في سؤاله للنبي. قال: أن تزاني حليلة جارك. فهي الذنوب العظيمة. هنا ذكر الله تبارك وتعالى سنة مطابقة للقرآن. هنا ذكر الله تبارك وتعالى هذه الفواحش من يعني هذه الأمور من كبار الذنوب، فقال: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. الرزق الذي تأكله أنت هذا وترزقه إنما هو من الله، ثم هو الذي يرزق الذرية، فهو المتكفل برزق عباده سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. الفواحش جمع فاحشة، والفاحشة هو الذنب العظيم البالغ في القبح. يعني ديت أصلا الفاحش هو الغليظ قبيح، يقال جيد فاحش، يعني إذا كانت راقبها غليظة ديت. وغالبا ما يطلق الذنب، تطلق الفاحشة في الذنوب على الزنا خاصة لأنه قبيح لقبحه، كما قال جل وعلا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. يعني أنه أمر قبيح جدا أن يفضي يعني الرجل إلى من ليست حالته إلا من لم يحلها الله تبارك وتعالى له، فإن الأصل إن هذا محرم إلا ما أباحه الله تبارك وتعالى وأباحه بشروطه. فهذا وبعدين أمر فيه قبح هائل جدا، فلذلك سواء في نفس الفعل أو في الآثار التي تترتب عليها. ولا تقربوا الفواحش، الذنوب العظيمة الفاحشة الكبيرة، ومنها يعني الزنا، وكذلك ما هو من جنس الزنا يعني كاللواطة ونحوها. ولا تقربوا الفواحش، قال جل وعلا: ما ظهر منها وما بطن. ما ظهر منها على الجوارح، وما بطن في القلب، أو ما ظهر منها أمام الناس، وما بطن في الاستتار. فكل فاحشة سواء أديت أمام الناس
يفعلها الإنسان معلنا بها أو مستترا بها، أو هي مما تظهر على جوارحه أو مما في قلبه. فإن الفحش في القلب كذلك، يعني الفاحشة في القلب كتمني الزنا، هذا أيضا من الفواحش، كما قال النبي يعني في الزنا: إن الله كتب على كل إنسان حظه من الزنا مدرك ذلك ولا بد. فالعين تزني وزناها النظر، والأنف يزني وزناه الشم، والفم يزني وزناه القبل، والأذن تزني وزناها السمع، واليد تزني وزناها البطش، والنفس تمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. فسمى تمني النفس واشتهاءها زنا، هذا من الزنا، فهو زنا. ما دام أنه من الزنا إذن هو من الفواحش، وكذلك هذا من المستتر، فهذا من المستتر مما. ولذلك هنا الله تبارك وتعالى نهى عن الفواحش ما ظهر منها، يعني ما يظهر منها على الجوارح، وما بطن. كل فاحشة يعني احذروها، ظهرت على جوارحكم أو بطنت في قلوبكم أو ظهرت أمام الناس أو تستخفون فيها، يعني جانبوا وابتعدوا. ثم النهي جاء بالنهي عن القربان، قال ولا تقربوا، ما قال ولا تفعلوا الفواحش أو تمارسوا أو تواقعوا، بل قال تقربوا، يعني خليك بعيد، ابتعد. ولذلك جاءت الشريعة بحماية يعني الفاحشة بمجموعة من المنهيات التي هي من باب سد الذرائع، من باب قفل الأبواب المفضية إلى الفاحشة. فلو أخذنا مثلا جريمة الزنا كجريمة كفاحشة، نجد أن الشريعة قد أحاطت هذه الفاحشة بسياج كبير من النواهي الأبواب التي يمكن أن تفضي إليها، كسفر المرأة بدون محرم، لأن هذا قد يفضي إلى هذا، أن تكون المرأة مسافرة ما معها محرم فتكون فريسة ضعيفة، فنهيت أن تسافر إلا مع ذي محرم. الدخول على النساء في غيبة محارمهن، كما قال النبي إياكم الدخول على النساء، يعني في غيبة أزواجهن ومحارمهن. فقال رجل يا رسول الله رأيت الحمو، اللي هو أقارب الزوج، مثل أخو الزوج، ابن عمه، قريبه. فقال النبي الحمو الموت، بلغت النبي صلى الله عليه وسلم الحمو الموت. فهذا كذلك، لأن هذا من الأقارب ممكن يتنديت، ويكون هذا باب للوقوع في هذه الفاحشة. النظر، كقول الله تبارك: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. فنهي عن أمر المؤمنين والمؤمنات بغض البصر. وغض البصر هذا ليس هو يعني النظر ليس فاحشة في ذاته، وإنما فيما يفضي له، لأن النظرة قد تؤدي إلى أن يقع هذا يعني في القلب، هذه المرأة التي نظر إليها تقع في قلبه، عند ذلك يكون السعي بعد ذلك، فيكون الأمر بعد ذلك يوصل إلى هذا، فنهي من هذا. الحجاب والستر، أمر المؤمنة أن تستر كل زينتها ولا تبدي من هذه الزينة، كما قال جل وعلا إلا ما ظهر منها، كما قال بعض أهل العلم الوجه والكفين، أو إلا ما ظهر منها يعني من خارج الثياب، أو رغما عنها بالضرورة، كأن تهفو ترفع يدها مثلا فيظهر شيء من زينتها ونحو ذلك. الشاهد أنه قد أمرت المؤمنة بإخفاء كل زينتها الظاهرة والخفية، حتى المخفي كالذهب الذي تلبسه مثلا في رجلها خلخال، أنها لا تظهره بصوتها، كما قال جل وعلا: ولا يضربن بأرجلهن ليعلم، مجرد علم ما يخفين من زينتهن أنها تلبس خلاخيل. هذا كله صيانة وبعد عن هذه، لأن ظهور زينة المرأة هو دعوة يعني غير مباشرة إلى يعني الوقوع في الفاحشة، فقفل هذا الباب. حتى مع النساء الكبيرات اللاتي لا يطمع فيهن، فإن الله تبارك وتعالى وعظهن ونصحهن بأن يستترن،
وإن كانت ديت كما قال جل وعلا: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة. أن يضعن ثيابهن الخارجية، يعني كأن مثلا تضع خمارها عن رأسها، امرأة كبيرة قد شاب شعرها وكبرت وأصبحت عجوز لا يطمع فيها، فخفف عنها من مثلا غطاء الرأس أو شيء من ما يظهر شيء من الذراعين ونحو ذلك أمام الأجانب. قال: فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن يعني الخارجية غير متبرجات بزينة، بشرط هذا حال كونهن غير متبرجات بزينة. لكن إذا كانت تتبرج بزينة مثل زينت شعرها وزينت وجهها أو وضعت بعض أصباغ أو بعض شيء وإن كانت عجوز، فإن هذا فيه دعوة بعد ذلك ديت غير متبرجات. ثم قال جل وعلا: وأن يستعففن خير لهن، وأن يستعففن من العفة فيلبسن الملابس هذه حتى الخارجية وإن كانت عجوز لا يطمع فيها، فهذا الأولى والأحرى. الشاهد أن كل هذه الأحكام التي وضعت هنا إنما هي لحماية المؤمنين من الوقوع في هذه الفاحشة. لذلك جاء الأمر هنا بالنسبة للفواحش، جاء النهي ليس عن اقتراف الفاحشة بل الاقتراب من الفاحشة. قال: ولا تقربوا الزنا، مجرد قربان، وهذا فيه مضمن لهذه الأوامر الكثيرة أو النواهي الكثيرة التي يعني أحاط الله تبارك وتعالى بها، يعني فاحشة الزنا حتى لا يتوصل إليها، الأبواب الموصلة اللي هي ما يسميها أهل العلم بسد الذرائع. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ثم قال جل وعلا: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. لا تقتلوا النفس التي حرم الله. النفس التي حرم الله تبارك وتعالى قتلها إلا بالحق. أولا الإنسان مخلوق مكرم من حيث هو إنسان، والعدوان عليه بالقتل يعني كأنه عدوان على البشرية كلها، كما قال تبارك وتعالى فيما كتبه فيما أنزله على بني إسرائيل: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. هذه النفس تهدر، يعني يهدر دمها، نفس المعصومة هذه الإنسانية، في أمور. أولا الكفر أكبر هدر للدم، فإذا بلغ الإنسان المبلغ وكفر بالله تبارك وتعالى فهذا قد أمر الله تبارك وتعالى يعني بقتاله، وهذا باب الجهاد للكفار وقتلهم، هذا باب. أما كل نفس أسلمت تصبح معصومة الدم خلاص، كما قال النبي: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فإذا قالوها فقد عصموا مني دماءهم وأموالهم. هذا يصبح معصوم الدم خلاص، معصوم الدم بعهد الله وأمره سبحانه وتعالى: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. هذه النفس المسلمة التي أصبحت معصومة الدم بالإسلام، هذه لا يحل قتلها إلا بجريمة من جرائم ثلاث، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: النفس بالنفس، من قتل يقتل، مسلم قتل عدوان ليس قتل خطأ ولا شبه عمد وإنما قتل ظلما عدوانا معتدي، فهذا يعني عمد عامد وعدوان، فهذا يقتل قصاصا. الشيء الثاني الزاني المحصن، زنى وهو محصن، ومحصن سبق له زواج، امرأة أو رجل، فهذا يرجم، كما قال صلى الله عليه وسلم: خذوا عني خذوا عني. البكر بالبكر جلد 100 وتغريب عام، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم، وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: النفس بالنفس،
والثيب الزاني والتارك لدينه المفارق للجماعة. من ترك دينه الإسلام وفارق جماعة المسلمين إلى الكفر إلى أي دين وإلى أي ملة فيقتل، لقول النبي: من بدل دينه فاقتلوه. فمن بدل دينه من الإسلام إلى الكفر بعد أن دخل فيه وجب قتله. فهذه هي الجرائم الثلاث فقط التي بالحق. والله هنا يقول: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، يعني إلا أن يكون قتلها بالحق. وهذه هنا هي الجرائم الثلاث التي يكون قتلها بالحق. ثم قال جل وعلا: ذلكم، إشارة إلى هذه يعني المنهيات التي نهانا الله تبارك وتعالى عنها، وضمنها الأمر الذي أمر الله تبارك وتعالى به بالنص وهو بالوالدين إحسانا، وكذلك النهي عن الشيء أمر بضده، كما أن الأمر بالشيء نهي عن ضده. فهنا لما نهانا الله تبارك وتعالى ألا نشرك به شيئا، فضده أن نوحده سبحانه وتعالى، أن نعبده وحده لا شريك له. فهي أوامر، يعني ما دام نهانا عن الشرك أمرنا بالتوحيد، وكذلك أمرنا بالإحسان إلى الوالدين فقد نهانا عن الإساءة إليهما. وقال: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم إياهم، فكذلك هذا أمر بإحيائهم وبالعناية بهم والمحافظة عليهم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، هذا نهانا عن هذه، إذن أمر بالاستعفاف، إذن هذه فيها أمر بالاستعفاف والبعد عن هذه المعاصي. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم، هذه الأوامر وهذه النواهي وصاكم به، وصية الله تبارك وتعالى. يعني هذا من باب عناية الرب سبحانه وتعالى وحفاوته وبخلقه ومحبته سبحانه لهم أن ورضاه أن يسلكوا يعني سبيل النجاة، سبيل الخير، لأن هذا هو سبيل النجاة. ثم قال: ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. لعل للترجي، والترجي ليس من الله، الله لا يرجو شيء، لأن كل ما يريده الله تبارك وتعالى هو واقع اليد، وإنما الترجي هنا بسبب العبد، يعني هذه أسباب إن بذلتموها لعله إن سرتم هذا المسار يعني أصبحتم من ذوي العقول. وقول الله لعلكم تعقلون بعد ختام هذه الخمس وصايا، لأن هذه لا شك أن كل ذي عقل يعلم أنها الأمور هذه المنهي عنها أنها أمور سيئة. فكل ذي عقل يعمل عقله. الشرك يعني قضية لا عقلانية. كيف يجعل العبد لربه الذي خلقه وسواه وتفضل عليه ند له؟ فقضية غير عقلانية. فعبادة أي شيء غير الله، عبادة الملائكة، عبادة الشمس، عبادة القمر، قضية غير عقلانية. كيف يكون هناك عقل عن عقل عند من يأتي إلى مخلوق ويعطيه صفات الخالق وحقوق الخالق؟ عيسى بن مريم عليه السلام، هل عبادة عيسى قضية عقلية تخضع لعقل؟ كيف يكون بشر عاجز يأكل يشرب، ضرورة الطعام والشراب تحصل له، يخاف، يفر من عدوه، يلاحقه أعداؤه، وأعداؤه من؟ أخس الناس اليهود، أعداؤه يلاحقونه من مكان إلى مكان، والرومان ناس أمة وثنية تلاحقه، ثم يكون على هذا الأمر ويعتقد بعد ذلك بأنه إله السماوات والأرض، خالق السماوات والأرض، المتصرف في الخلق، الذي يعلم الخلق، وهو الذي ينقل عنه في الكتاب الذي يقرأه النصارى بأيديهم وهو الإنجيل أنه عندما مر بشجرة تين أراد أن قال يحصل منها على تين في غير الوقت، حتى قيل له إنه ليس وقت تين في هذا. فإذا كان هذا بشر على هذا النحو ويجهل مثل هذا الأمر من أمور يعني الخلق ومن أمور الزراعة، والتين شجرة فلسطين التي نشأ فيها يعني عيسى عليه السلام،
ومع ذلك جهلها. فكيف يكون هذا إله هو خالق السماوات والأرض سبحانه وتعالى؟ تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. الشرك، الشاهد أن الشرك ليس قضية عقلية، فهي قضية خارج نطاق العقل، وإنما اتباع ظنون واتباع أهواء، والناس يركبون يكذبون الكذبة ثم يصدقون أنفسهم بهذا. فهو كذب وافتراء على الله، كل الشرك كذب على الله وافتراء على الله تبارك وتعالى واتباع لهذا الكذب، وهو أمر ليس عقلا، كما قال جل وعلا: إن يدعون ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. فهذا الذي يتبع شيطانه ويتبع هذا ما هي قضية عقلية. كذلك يعني عقوق الوالدين ليست قضية عقلية. أن أي إنسان ذا عقل من أي ملة ودين يعلم أن للوالدين حق، فهما اللذين ربيا وتحملا، وأن فعل الإنسان نحوهما من الإحسان والبر، فعل الإنسان نحوه من الإحسان والبر، هذه تأدية فرض وتأدية جميل ودين في رقبته. كذلك قتل الأولاد، كل ذي عقل يعلم أن هذه جريمة كبرى. وكذلك الفواحش، إتيان الفاحشة، ما زال يعني كل ذي عقل يعلم أن يعني الفواحش أمر خبيث. حتى هذا الزنا الذي هو قد يستمرئه ويحبه كثير من الناس، لكن هو عند كل ذي عقل أنه أمر فاحش، وأنه أمر يجب ويبتعد أن يتنزه منه، ويتمنى كل أحد أن يكون في غيره ولا يكون يعني في نفسه وفي أهله. فهو فاحشة بمقاييس العقول. وكذلك العدوان بالقتل على النفس المحرمة، لا شك أنه الذي حرم الله قتلها هو أمر كذلك يعني من الأمور التي تدرك بالعقول. لذلك قال جل وعلا: ذلكم وصاكم به، هذه وصية من الله لعلكم تعقلون. أن هذا يعني أخذه بمقتضى يعني مقتضى العقل. يعني لو عقل مجرد لم يعني ينزل وحي ليرشده، لكان مقتضى هذا العقل الذي يقدر المصالح والمفاسد، لكان مقتضى هذا أن يترك مثل هذه الأمور الفاحشة العظيمة في الإثم. هذه الآية قد تضمنت هذه الوصايا الخمس. بقي يعني آيتان، آية تضمنت 4 وصايا من الوصايا العشر، والآية الثالثة تضمنت الوصية الأخيرة. وهذا إن شاء الله نرجئه إلى الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.